عبد الله بن عباس اسم يرادف العلم الغزير والحكمة، ويحظى بمكانة مبجلة في تاريخ العلماء المسلمين. ولد ابن عباس في بني هاشم من قريش، ونشأ في كنف النبي محمد صلى الله عليه وسلم، مما منحه فرصة استثنائية للاقتراب من مصدر الوحي وصقله ليصبح عالما فذا في الإسلام. منذ نعومة أظفاره أظهر ابن عباس تعطشا للمعرفة، فأمضى ساعات طويلة برفقة النبي صلى الله عليه وسلم يستمع بلهفة إلى تعاليمه ويحفظها عن ظهر قلب، ويسعى إلى استيضاح ما يصعب عليه فهمه. ولم يغب تفانيه ونبوغه عن عيون النبي، فلقبه بترجمان القرآن. ولم تقتصر براعة ابن عباس على القرآن الكريم، بل امتدت لتشمل مختلف العلوم الإسلامية كالحديث والفقه واللغة العربية. وأهله فهمه العميق لهذه العلوم إلى جانب معرفته الواسعة بالقرآن ليكون مرجعا دينيا بارزا في صدر الإسلام. كان ابن عباس وهو لا يزال غلاما صغيرا يسارع لحضور مجالس النبي صلى الله عليه وسلم، حيث كان يجلس بانتباه وعيناه تلمعان فضولا ليستوعب كل كلمة تخرج من فم النبي. وبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم واصل ابن عباس رحلته في طلب العلم، فكان يحرص على مجالسة الصحابة الذين عاصروا النبي. في السنوات الأولى التي تلت وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، واجه المسلمون مهمة جسيمة، هي الحفاظ على الرسالة الإلهية المتجلية في القرآن الكريم وفهمها. شكل القرآن الذي نزل باللغة العربية تحديا للمسلمين الجدد ولغير العرب الذين لم يألفوا لغته المعقدة وآياته الدقيقة. ولم تنبع الحاجة إلى تفسير القرآن من تعقيدات اللغة فحسب، بل من الرغبة في استخراج المعاني العميقة وتطبيق تعاليمه في الحياة اليومية. كان المسلمون يلتمسون التوجيه في أمور دينهم ودنياهم، وكان القرآن كمصدر للحكمة الإلهية يحمل الإجابات. وإدراكا منهم لأهمية التفسير الدقيق، أرسى المسلمون الأوائل تقليدا راسخا لتفسير القرآن عرف بالتفسير. انطوى هذا الجهد العلمي على تحليل دقيق للنص القرآني بالاعتماد على قواعد اللغة العربية والسياق التاريخي وتعاليم النبي صلى الله عليه وسلم لكشف طبقات معانيه. وقد لعب صحابة النبي الذين عاصروا نزول الوحي واستفادوا من شروحه دورا محوريا في تشكيل الفهم المبكر للقرآن، ومهدت رؤاهم التي حفظت عبر الرواية الشفهية ثم دونت لاحقا الطريق لظهور علم التفسير. برز عبد الله بن عباس بفضل ذاكرته القوية وفهمه العميق للقرآن كشخصية بارزة في حفظ ونقل السنة النبوية. أدرك ابن عباس أهمية الحفاظ على أقوال النبي وأفعاله، مدركا أنها تقدم سياقا قيما لتفسير القرآن. جمع ابن عباس الأحاديث النبوية ونقلها بدقة وأمانة، وكان غالبا ما يروي الظروف المحيطة بنزول آيات محددة مسلطا الضوء على معناها المقصود وتطبيقها. أكسبته معرفته الواسعة بالسنة النبوية لقب حبر الأمة. فضلا عن ذلك، تمتع ابن عباس بقدرة فذة على ربط الأحاديث التي تبدو متناثرة ونسجها معا لكشف المعاني العميقة وتقديم إرشادات شاملة في مختلف القضايا. مكنه فهمه العميق للقرآن والسنة من مد جسر بينهما، منيرا رسالة القرآن بشروح النبي صلى الله عليه وسلم من خلال جهوده الدؤوبة في جمع الأحاديث النبوية وحفظها ونقلها. لعب ابن عباس دورا محوريا في ضمان بقاء تعاليم النبي جزءا لا يتجزأ من العلم والإرشاد الإسلامي. رسخت إسهاماته في هذا المجال إرثه كقامة شامخة في حفظ التراث الإسلامي. اتبع عبد الله بن عباس منهجا دقيقا وعميقا في تفسير القرآن، جامعا بين معرفته الواسعة باللغة العربية والسنة النبوية والسياق التاريخي. كان يؤمن بضرورة الغوص في أعماق النص القرآني وكشف طبقات معانيه لاستخراج الرسالة المراد إيصالها.
من أبرز سمات تفسير ابن عباس تركيزه على اللغة العربية، فقد كان ملما بقواعد اللغة العربية ومفرداتها وأساليبها الأدبية، مما مكنه من فك رموز الدلالات الدقيقة والأساليب البلاغية المستخدمة في القرآن. وكان غالبا ما يفصل في شرح معاني الكلمة الواحدة، مراعيا جذرها اللغوي وسياقها واستخدامها في الشعر الجاهلي. علاوة على ذلك، اعتمد ابن عباس بشكل كبير على السنة النبوية لتوضيح معنى الآيات القرآنية، فكان يذكر الأحاديث النبوية ذات الصلة التي تقدم سياقا أو شرحا أو تفسيرات محددا تتعلق بالآية محل البحث. سمح له فهمه العميق للقرآن والسنة بدمجهما بسلاسة، مقدما فهما شاملا ودقيقا للرسالة الإلهية. كما أدرك ابن عباس أهمية مراعاة السياق التاريخي المحيط بنزول الآيات القرآنية، فقد كان يتعمق في الظروف الاجتماعية والسياسية والاقتصادية السائدة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، لفهم أسباب نزول آيات محددة والجمهور الذي وجهت إليه.